عندك تصاور كنت صغيرة؟ لا لا. ما عندك تصاور وانت صغيرة؟ حتى في شوف لي حل؟ ايه. لا لا. لا لا شيء. تمنيت انه يكون عندك تصاور بال tournage؟ وعندك تصاور وانت bébé ولا لا؟ وانا صغيرة. وانت صغير bébé. اللقطة هذه تعرفها ولا لا؟ Donc تقارن تصاورك ولا لا؟ انا مش انا، تبدلت ما تبدلتش؟ لا. كيف معناتها تحكي لاصحابك تقول لهم؟ ديما يعيطوا لي ولد السبوعي انا في ال collège. وانت يعيطوا لك بنت السبوعي؟ اي. يعيطوا لك بنت السبوعي؟ اي. عزلي. غابوا عليك، كيفاش تحت بهم؟ يا سيدي recherche، رجعت للمنجي بن طارة اللي هو l'assistant تاعنا، قلت له منجي راني حاجتي بال numéro نتاع تويما، حبيت نستدعيهم بحذايا للديوان وسي حبيت نعرفهم. خاطر presque الناس الكل تسال عليهم. قديش قعدوا معاكم هما بالوقت تصوير معناتها؟ أشهرة برشا، période كبيرة معناتها نتاع 3 شهور 4 شهور، قعدوا période باهية معناها، عرفت؟ Donc منجي 3 ولا 4 ايام يفركس ما لقاليش، ايست اذا كان مش باش نلقاهم عند l'assistant وين باش نلقى؟ Comme par hasard مهبطه story هكايا، قلت دراوينهم حاجة كيما هكايا، فما طفله بعثت لي على الانستغرام قالت لي راهم جيراني انني نعرفهم، تحب نجيب لك numéro؟ قلت لها جيب، قالت لي راني عندي numéro كان يظهر لي لا بو ادم. Voilà. Donc خذيت numéro بو ادم، كلمته قلت له على السلامة ça va، انت بو ادم انا راني كوثر كذا. حسيلو ما صدقتش معناتها نسخيب الطفلة بعثت لي numéro كيكا وبرا. طول قلت له اسمع السبت ذيا نص النهار بحذايا في الديوانه فام. Donc هذيك كانت اول مصافحه يمكن عامين التالي كيكا. Voilà. والسنة bien sûr جبتهم لنهارك زين زاد بحذاك، وكل عام يجوا بحذايا مرة.